الآن السلام عليكم. الآن كيفاش غنكريي يعني دو سلايد، يعني جوج سلايد شو، يعني مثلا جوج الألبومات، ولكن أنا هاد جوج ألبومات غنحاول ندير واحد دو بوطون هنايا باش نافيشي هذا ولا ما افيشيش هذا. مثلا دابا أنايا عندي مثلا جوج ديال الألبومات، واحد لصور شخصية نسميها هنايا صور شخصية، صور شخصية، مزيان. وواحد مثلا مرفقات، نسميه مثلا مرفقات، مزيان مرفقات. بمعنى أنا كي نكليكي على صور شخصية خصها يعطيني هاد السلايد، كي نكليكي على مرفقات غيعطيني هاد السلايد. يعني غنتحكم بالفيزيبيليتي، سيتادير غنتحكم في الفيزيبيليتي. بمعنى أنا في الأول لاباج ديالي ملي غتيليشارجا أو فان تشارجا خاص كلشي هادو يكون الفيزيبيليتي ديالهم فورست، يعني ما كيبانوش. يعني سلايد 1 سلايد 2، شوفوا الأسماء عندي بوطون 1 بوطون 2 بوطون 3 et بوطون 4، سيتادير هادو بربعة بهم 6 بهم خاص يكون عندهم فيزيبيليتي فورست. باش غادي نمشي للاكسيون ديالها غنكليكي على الفوي او الباج دو فوا، وغادي ندير في السكريبت وغادي ندير اون شو، سيتادير اون شو كنقول له اون شو، كنكليكي على اد اكسيون كنقول له اش سلايد شو، شكون هو سيت فيزيبل يعني فيزيبيليتي واش فورس ولا شكون شو ان، يعني الالبوم ان غتكون الفيزيبيليتي ديالو فورس ما غيبانليش تيرمي. ونفس الشيء فيزيبل شكون دابا ماشي سلايد شو، سلايد شو رقم جوج حتى هو الفيزيبيليتي فورس تيرمي. يعني في هاد الحالة هذا وهذا ما غيبانوش، ولكن لي بوطون غيبانو. غنجرب الآن كونتيني، هاهو لي زالبوم ما كيبانوش ولكن لي بوطون كيبانو. أنا بغيت حتى دوك لي بوطون ما غيبانوش. نفس الشيء غادي نمشي للفوي كليكي دو فوا في السكريبت ديالها ندير اد اكشن. الآن في الكاتيجوري ماشي سلايد شو، في الكاتيجوري هي البوطون، غنقلب على بوطون في الكاتيجوري، غنقلب على بوطون، هاهي بوطون ا بي سي ا بي، هاهي بوطون. اش غادي ندير نفس الشيء سيت فيزيبل سويفون، وغادي ندير بوطون 1 فورس تيرميني، عاود نفس الشيء بوطون كيبقى محتفظ بالكاتيجوري سويفون فورس الى، ولكن بوطون 2 فورس تيرميني. نفس الشيء عاود نقدر مثلا نستغل نكوبي هادو كاملين، نكوبيها ونكوليها ونبدليها، ندير نيميرو 3 باش نربح الوقت، ندير نيميرو 4 سيتادير 3 4 كلشي فورست ما غيبانوش. غادي نمشي للبروغرام ديالي غنجرب، ملي غندخل هما كامل لي بوطون مبقاوش، يعني ملي تشارجات لاباج هادو كاملين لا فيزيبيليتي ديالهم يعني فورس سيتادير ما كاينينش. الان شنو كي غنكليكي على صور شخصيه خاص هذا يبان وهذا ما يبانش، سيتادير هذا فيزيبلي ترو هذا فيزيبل ديالو فورس. يعني غنمشي للبوطون هنا ندير في السكريبت اش في السكريبت كنقول له اد اكسيون البوطون سيت فيزيبل. شكون هي البوطون؟ بوطون رقم 1 غادي يدير ترو سي تري بيان. عاود نفس الشيء بوطون نيميرو 2 حتى هي الفيزيبيليتي نيميرو 2 حتى هي تكون ترو تيرمين. وفي نفس الوقت غيكون سلايد، نمشي للكاتيجوري نقلب على سلايد فوالا سلايد شو، ونمشي لسيت فيزيبل ديالو، ديما سيت فيزيبل هي، وغنقول له سلايد 1 نقول له ترو. دابا هادو اوكي غنجربو دابا.
سي تري بيان. فوالا كي غنكليكي على الصور الشخصية هادو غيبانو سيت فيزيبل ترو. ها دابا العكس كي غنكليكي على هادي خصها تبان سلايد شو ديال المرفقات. مزيان، يعني ملي غنكليكي على مرفقات نفس الشيء في السكريبت ديالها شنو اد اكسيون في سلايد شو، يعني في سلايد شو سيت فيزيبل سويفون، ولكن رقم جوج ماشي رقم واحد غيكون ترو. ونفس الشيء البوطون غنمشي للكاتيجوري البوطون نقلب على بوطون، هنا عندها بوطون 3 et بوطون 4. بوطون سيت فيزيبل سويفون اش نيميرو اش نيميرو 3 عندها ترو. نفس الشيء كذلك اد اكسيون بوطون سيت فيزيبل ولكن نيميرو 4 ترمي. سي تري بيان. غنجربو فوالا صور شخصية مرفقات، صور شخصية مرفقات. الآن خاصني ملي نكليك على صور شخصية خاص هادي تمشي، واخا تبان هادي في نفس الوقت تمشي هادي. عاود كيفية ذلك مرفقات ملي نكليك على مرفقات تبان هادي وتمشي هادي. هادي هنا غادي نزيدو هنايا هادي غادي نكوبيوها وغنكوليوها، ولكن هنا غادي ندير البوطون نيميرو 3 يعني ديال هادي، وهنايا البوطون نيميرو 4 ديال هادي، وهنا سلايد نيميرو 2 ديال هادي. سيتادير ماشي ترو، غادي نديرلو فورست يعني باش ما يبانليش. عاد كذلك هذا يعني كليكي دو فوا، هذا فورست اوكي، وهذا فورست، وهذا اللوحة أنا اللي لقيتها هذا فورست اوكي. الآن نفس الشيء هنايا غنكوبي هادو، ونفس الشيء هنايا نيميرو 1 وغادي نديرلو فورست اوكي. هذا نديرلو نيميرو ولكن ماشي نيميرو 3 نيميرو 2. هذا كذلك نيميرو 1 العقل ديال السلايد الأول نديرلو فورست نديرلو اوكي. مزيان، دابا غنجرب. صور شخصية غتبان لي هادي وغتمشي هادي، ملي غنكليك على مرفقات غتبان لي مرفقات ولكن غادي تمشي هادي. مرفقات مشات هادي، صور شخصية مرفقات، صور شخصية إلى آخره. يعني بحال الكود ديالي، يعني ملي كنكليكي يعطيني بوطون 1 بوطون 2 بوطون ترو، يعني هادو يعطيهم لي باينين، ولكن هادو فولس هادو يعطيهم لي ماشي باينين. نفس الشيء كنكليكي على هادو نفس الشيء هادو يعطيهم لي ترو، وهادو اللي على اليسار يعطيهم لي فولس. الآن شنو غيبقى لي؟ بقى لي مثلا يعني هذا نديرو فوق هذا، هاد البوطون فوق هادي باش يجي يعني بروغرام واحد أو ألبوم واحد، ولكن هما في الحقيقة راهم دو ألبوم. فوالا دابا هنا ها صور شخصية، النافيغي، ها مرفقات، النافيغي، ها صور شخصية، النافيغي، ها مرفقات، النافيغي. بمعنى نتمنى الفيديو يكون عجبكم، نتمنى أكون كنت خفيف ظريف.